كل رجل ينهار عند نقطة معينة. كانت هذه هي الجملة الأخيرة التي كتبتها بأوراقي قبل أن يطلق القطار صافرته ويعلو صخب حركته معلنا رحيلي عن بلدتي. اسمي فاضل أمين زيدان، طبيب بشري. تخرجت قبل 3 سنوات من الجامعة الجنوبية جنوب بلاد النهر القديم. شاب ريفي طموح في بلاد غير طموحة بالمرة. يقول التاريخ أنها كانت غير ذلك قبل قرون طويلة، لكنها اليوم ليست إلا مزيجا من الفقر والجهل والخراب. تقدمت بأوراقي للعمل بأكثر من مستشفى، أو دعني أقول خرائب المستشفيات، ولم يتم قبولي. كعادة باقي الوظائف، لا تستطيع البلاد دفع مقابل لعاملين جدد، ولأن الناس لا يستطيعون العلاج على نفقاتهم، صار الفشل مصير كل مشاريع الطبية الخاصة، ولم يعد إلا الرحيل. إلى أين؟ لم أكن أعرف إلى أين قبل ذلك اليوم، حين جاءني صديقي أخبرني أن بلادنا تريد إرسال أطباء إلى إقليم غربي بعيد لم أسمع عنه من قبل، يسمى بنو عيسى. ومع الضائقة المادية التي حلت بي، كانت تلك الوظيفة البعيدة طوقي للنجاة، وإن كان مؤقتا. قدمت أوراقي، وبالفعل تم قبولي بين المتقدمين. في الحقيقة لم يكن هناك متقدمون للوظيفة غيري، ولم يستلزم قبولي أكثر من دقائق قليلة. أخبرني ذلك الأشيب الذي كان يحاورني أنني قبلت، أنه علي اللحاق بالقطار الحربي الذي يشق الصحراء الغربية للنهر القديم. من يعملون به يعلمون جيدا الطريق إلى ذلك الإقليم، وفور وصولي هناك سألتقي من سيتدبر أموري المادية، لأجد نفسي أجلس بأرضية عربة قطار شبه مظلمة، يهتز جسدي بين كثيرين من الجنود نحيلي الأجساد محمري الوجوه والأذرع، في انتظار إشارة أحدهم لي باقتراب القطار من مكان عملي الجديد. كانت عيناي قد غلبهما النعاس مع سكون العربة واختناق هوائها برائحة جوارب الجنود، قبل أن يلكزني أحدهم يحمل مصباحا زيتيا لأنهض، ويسألني أن أحمل حقيبتي وأتبعه إلى باب العربة. ما كنت أخشاه قد حدث بالفعل. لقد تزامن موعد وصولي إلى ذلك المكان الغريب مع منتصف الليل. حاولت أن أتحدث إلى الجندي، فأشار إلي كي أصمت، وأشار بسبابته إلى أذنه كأنه ينصت إلى شيء ما، وطالبني أن أنصت أنا الآخر. كان صدى صوت بعيد لطبول تدق ومزامير يأتي من خلف الجبال على جانبي السكة الحديدية. كان يزداد شيئا فشيئا مع تقدم القطار، ثم همس إلي بعدما أدرك أنني سمعت الصوت ذاته. يقولون أن أفراحهم لا تتوقف أبدا. فأومأت إليه برأسي إيجابا، وعيناي تقولان ماذا أفعل؟ فقال: سيضطر القطار إلى الإبطاء بعد قليل. سألته: لن يتوقف؟ قال: لا، عليك أن تقفز حين أخبرك. فنظرت إليه في دهشة مما يقول، فأكمل في برود: ليس هناك حل آخر. ولم تمضي بضع دقائق حتى أصدرت عجلات القطار صريرا شديدا وأبطأ من سرعته، فنطق الجندي إلي بلهجة آمرة: اقفز. فجمد جسدي وأنا أنظر إليه، فنزع الحقيبة من يدي وألقاها خارج القطار، ثم أمسك بيدي وأعطاني المصباح الذي يحمله، وصرخ في مجددا: اقفز. فقفزت. دقائق من القلق لم أمر بمثلها في حياتي بعدما غادرت القطار، ولم أجد نفسي إلا وحيدا يحمل حقيبة ومصباحا قد تنطفئ ناره في أي وقت.
كان المطمئن لي قليلا هو استمرار أصوات دقات الطبول والمزامير، مما يعني وجود بشر قريبين، ووجود تلك السكة الحديدية، واضطرار القطارات إلى الإبطاء في ذلك المكان، مما يعني إمكانية رحيلي في أي وقت. فوضعت مصباحي جانبا، وجلست مسندا ظهري إلى حقيبتي في انتظار طلوع النهار، إلى أن قفزت من موضعي حين سمعت فجأة صوت محرك سيارة كانت تقترب مني بنورها الخافت، وكأن صاحبها كان يعلم بوجودي. سيارة بيضاء قديمة ذات صندوق خلفي، ما إن توقفت أمامي حتى أخرج سائقها رأسه وحدثني بلهجة سريعة لم أفهمها. فاقتربت بمصباحي منه. كان عجوزا نحيفا يلف رأسه بشال منقوش كعادة أهل الصحاري، تغوص عيناه في وجهه فتظن أنه بالكاد يرى أمامه. فقلت: بني عيسى؟ فأشار لي بيده كي أصعد إلى صندوق عربته دون أن ينطق، لينطلق بي بعيدا عن سكة القطار. كان الطريق إلى بني عيسى أطول مما تخيلت. ظل العجوز يتقدم بي عبر ممرات ومدقات جبلية مظلمة قرابة ال3 ساعات، حتى ظننت أنه ضل طريقه، خاصة مع تلاشي أصوات الطبول والمزامير. وكلما طرقت سقف السيارة المعدني كي يتوقف ويتحدث إلي، أكمل طريقه دون اكتراث بي وبصياحي، حتى أنه كاد يسقطني لولا تشبثي جيدا حين مرت السيارة مسرعة بأرض صخرية غير مستوية. فضربت سقف السيارة بيدي مرة أخرى غاضبا، وكدت أمد يدي حبر نافذتها لأمسك رأسه كي يتوقف، بعدما أيقنت بفقداننا طريقنا، وربما طريق العودة إلى السكة الحديدية أيضا. لكني تراجعت حين أبصرت أنوارا بعيدة قد لاحت في الأفق. كانت السيارة في طريقها إليها. كانت أنوار بني عيسى الأرض الصامتة. توقفت السيارة بالقرب من رقعة زراعية صغيرة كانت على مشارف البلدة مع بزوغ النهار. ثم وجدت العجوز يخرج يده عبر نافذتها ويشير إلي كي أغادر صندوق سيارته. فقفزت مع حقيبتي وسألته عما يريده من المال، فتجاهل حديثي ونظر خلفه، وعاد بسيارته 1 أمتار قبل أن يستدير بها وينطلق سريعا مبتعدا عني في غرابة شديدة. فالتفت نحو البلدة وأكملت طريقي سيرا إلى داخلها. من النظرة الأولى أدركت صغر مساحة تلك البلدة مقارنة بمدن بلادي. مبان صغيرة من الطوب الأبيض والأسقف الخشبية متراصة بانتظام على جوانب شوارع رملية، تتناثر بينها قطع من الأراضي الزراعية وآبار المياه الدائرية. كان السكون يملأ أركانها في ذلك التوقيت. بدأت أتجول بين شوارعها في انتظار أن يظهر أحد من سكانها ليخبرني عن مبنى الطبيب. ثم وجدت عدم حاجتي إلى من يدلني إليه، بعدما أبصرت بناء لا يختلف كثيرا عن باقي الأبنية، يحمل لافتة خشبية قديمة كتب عليها باللغة العربية: مركز الرعاية الطبية. حين طرقت باب ذاك المبنى راودني شعور خلائي من أي شخص، بعدما أطلت طرقاتي ولم يجبني أحد. كذلك راودني شعور خلاء البلدة كلها من أي أشخاص بعدما بزغ النهار ولم يظهر فرد واحد بشوارعها. حتى اطمأن قلبي عندما ظهر الشخص الأول، رجل كان يهم مسرعا في طريقه دون أن يلتفت جانبه. فواصلت ترقي الباب دون توقف حتى أخرجت زفيري، بعدما جاءني الرد أخيرا من الداخل وفتح الباب. كانت المرة الأولى التي ألتقي فيها صالح، خادم عيادة الطبية.
سألني وهو مغمض العينين. من أنت؟ كان شابا يصغرني سنا، قصير القامة، داكن البشرة. قلت: دكتور فاضل، الطبيب الجديد. فتح عينيه غير مصدق، وحاول أن يهندم ثيابه سريعا، وصاح مرحبا بي، ثم حمل حقيبتي واصطحبني إلى داخل المبنى. كان الطابق السفلي مكونا من ردهة كبيرة بها عدة مقاعد خشبية مدربة وحجرتان. دلفت إلى الأولى فوجدتها غرفة الكشف الخاصة بالطبيب، كأي غرفة كشف تقليدية: سرير للمرضى، مكتب للطبيب، مقعدان، سماعة طبية وجهاز قياس لضغط الدم. تعجبت من وجود جهاز للكشف بالأشعة التلفزيونية، فسألته بتعجب وأنا أمسح التراب الذي يغطيه: هل توجد كهرباء؟ قال: نعم، لدينا مولد يعمل بالوقود، نستطيع تشغيله ساعتين في اليوم إن أردنا. ارتحت قليلا لذلك، ثم تحرك بي إلى الغرفة المجاورة. لم تكن تحتوي إلا على خزانة خشبية، فقال: إنها خزانة الأعشاب الجافة والمسالة. فسألته: من أين تأتي هذه الأعشاب؟ قال: لا أعلم، منذ جئت إلى هذا المكان ولم يأتي إلى هنا طبيب واحد أو مريض واحد. ابتسمت وهززت رأسي مندهشة، ثم صعدت معه إلى الطابق العلوي. كان مبيتا للطبيب وجدته مرضيا لي، ثم وجدته يهم بجمع أغراضه المتناثرة للرحيل، فسألته أن يبقى. لم أرد أن أكون هذا الغريب الذي يأتي ليبعثر الأوراق، وكان المبيت يكفي لكلينا، لكنه أصر على نقل أغراضه إلى غرفة الأعشاب بالطابق الأرضي، وأكمل باسما وهو يغادر: لن يأتي إلينا مرضى على أي حال.